صباح الخير. صباح الخير. كيفكم، شو الاخبار؟ نازلين لتحت، عندنا مفاجأة، مفاجأة من سيفورا. خربت المفاجأة، شكرا. يلا تفضل. شو بتتوقع يكونوا جايبين سيفورا؟ انا already بعرف لانه شفت. يعني make up، شو بده يكون مثلا؟ وجبة بروستد؟ لا، فيها تكون make up، عطور، skin product، hair product. هدول الاشياء يعني. صباح الخير سناب شات، كيفكم، شو اخباركم؟ okay so حزروا انا وين؟ سيفورا truck guys، كل شيء بدكم اياه موجود، بس انا مغرمه بال decoration تبع ال truck تبع سيفورا. اهلين معلم. في عطور، في ميك اب ريموفر، في lipsticks، اشياء للشعر، كل شيء كل شيء، بس الميك اب مختفي، ما عم لاقي make up. عم بلا لاقي lipstick. هاي ما بعرف بصراحة. هالمسكرة شو حلوة تبع هدى بيوتي، وهي كمان، هاي المسكرة كتير حلوة. الله، شو في هون؟ كلينيك. هدول كمان كتير حلوين، recipe للوش، كنت استعملهم كتير. وختامها مسك. هذا ال box فيه اغراض واشياء حلوة كلها لإلي، فما فينا نفتح ال box صح؟ بلا. wow، هذا حبيبي له باب. طب هذا باب كمان. الباب يعني. بس هذا كمان باب، right? This is correct. There is like one, two, three. Three drawers. Two, three. Okay. You have to lift it up. So anyways, we'll drop it to your house. Okay. And you can unbox it there. Okay, done. Thank you. صار سفوري يجوا لعندي مو لعندك. انا قلت لهم يتوصوا فيك. بلا بقال لهم يكنسلوا هلا. okay يا جماعة، هاي مفاجأة سارة من سيفورا. wow الدلع، والله دلع دلع. ايه شايف شلون؟ شايف شلون؟ طلعت باب الحارة، طلعت. يا الله ما شاء الله. صباح الخير سناب. والله حلوين هدول الاشياء، كل مرة بيسوي لي شيء خطير. wow. سيفورا truck. شو ال truck ما احلاه. شايف هذايا مخفية. شو بدكم في، شو بدكم فيها يعني؟ وجبة بروستد ولو make up. نلقي النظر. استنوا حفوتكم، حفوتكم جوا انتم شوفوا. ماشي، ما راح اخذها، عم شوف شو في جوا، اصبري. شباب شو الوضع؟ شكله هدايا. الله nice. Customization, is that okay with you? Yeah, yeah. في يعطوك hot chocolate وانا لا. في two glasses، حاجتنا بالدراما. ممكن شوية احترام بس، شوي بس. So I'll customize the bubbles for each one of you. Okay. Oh. So I can do yours first. اوه هدول مشان يتعلقوا على Do you شجرة want your name on الكريسماس. it or something else? I can write anything, whatever you'd like. We love Sephora. Okay, that's nice. Alright, I'll do that for you. مش لبكتها، لبكت اهل اهلها كمان. خطة كتير حلو ما شاء الله. I like your لو قربت handwriting. اكثر Thank بتلبك you. اكثر. Mug. Hello. For us, we can take it home. You sure? Yep. What about the other one? عقبال ما تعمل لي مرتي hot chocolate. الله، thank you. Can you hold this please? الله، wow الدلع. Thank you. خلص I'll take mine. شوف ما احلى اجواء، والله اجواء حلوة. wow، شوفوا مين اجى، غار غار منا، بغار منا المعضل ال cute. للبيع ولا خلصني؟ لا بدك تشتريها؟ كم؟ كم تبغى؟ 5 for free حقش. جيب. ما في خردة والله. ما في خردة، ارجع لك الباقي. شو حياتكم يا اخي؟ bro غيران لانه سيفورا، ها؟ لا لك bro؟ لا لانك انت cute ومعضل. شو اسمه؟ بحلقوا هنا. ضاعين.